السلام عليكم يا رجاله، بسم الله الرحمن الرحيم. الفرق بين المكن يا جدعان الخاص بالسيارات ولما نيجي نشتري مكن ازاي نختار المكن الصح. بصوا يا رجاله، بالنسبه للعربيات المكن بيبدا من رقم 2.5 او 3 لغايه 9 او 10 دون اللي بيكون خاص بالعربيات يا رجاله، ولكن احنا بننصح انك تبعد عن الثلاثه والاربعه والكلام ده كله، خليك من اول 5. يعني لو ناخد بالنا هنا معانا يا رجاله دي 9، شايفين يعني ايه 9؟ ودي مكتوب عليها 2.5 او 3، ودي مكتوب عليها 5. ناخد بالنا كده اهو يا رجاله. بص هنا مكتوب 9 يعني المدار بتاعها يا رجاله. المكن دون اسمه مكن مداري ترددي. يعني ايه؟ بيعمل حركتين. بص لو دوسنا كده اهو، بص يا رجاله القرص بيلف حوالين نفسه، يعني بيلف كده اهوت، وفي نفس الوقت بيعمل حركه ثانيه اللي هي ايه؟ اللي هي التردديه اللي احنا شايفينها دي. بصوا يا رجاله اهو، شايفين البوش دون؟ البوش ده الحركه دي شايفين هنا واسعه ازاي؟ عشان دي مكنه 9. اما ال5 هتلاقي الحركه دي اضيق. يعني بص لو ناخد بالنا يا رجاله، شايفين في بوش ازاي اهو. شايفين البوش ده يا رجاله؟ دون 9، يعني القطر بتاع الحركه دي دي اسمها 9، يعني اوسع. ماشي يا رجاله اهو. ناخد بالنا كده اهو. بصوا يا رجاله، شايفين اللي بيحصل ايه؟ شايفين الحركه واسعه ازاي اهو. تمام. دي المكنه دي في الاكل تصنفر معاك معجون كويس قوي، تعمل معاك قط جود كويس جدا، القطع بتاعها كويس. تمام يا رجاله، دي معاك ممتازه جدا. هنا ناخد بالنا المكنه دي، وده هتلاقي مكتوب عليها 9 برضك هنا اهو، مكتوب هنا اهو، هتلاقي في بادج هنا اهو برضه مكتوب عليه 9 هنا اهو. تمام. نيجي المكنه زي دي، والشركه دي عامله برضك مكن 3 وعامله مكن 5 او 6 وكده. ماشي. وفي مكن طبعا اعلى من ال9، في 12 وفي 20، ولكن ده بيكون خاص بالتلميع، يعني بيكون مكن تلميع، وغالبا بيكون كهرباء مش هواء. ماشي يا رجاله. هنا لو ناخد بالنا المكنه دي معانا هي 12000 لفه في الدقيقه. دي مكنه 5 اهو. هناخد بالنا هنا يا رجاله اهو. بصوا يا رجاله 5، شايفين ال5 دي مكنه برضه كويسه شغال، مكنه 5. ودي لو ناخد بالنا كده اهو، دي مكنه معانا 2.5 ام اللي احنا شايفينها دي القطر بتاعها ضعيف. يعني ناخد بالنا كده اهو. بص القطر بتاعها ضعيف ازاي، الحركه بتاعتها بقى ادي اللفه بتاعتها اهي، لكن هي نفسها البوش بتاعها مفيش، ضعيف صغير جدا، يعني 2.5 مللي مفيش. بص باين الى حد ما فيها. بصوا يا رجاله اهو، بصوا يا رجاله اهو فيها. دي واسعه شويه، ودي كويس تاكل معانا، ولكن دي احنا بنفضل ال9 بسرعه في المعجون ممتازه. دي 9 فيلر انت، ودي تسحق معاك فيلر برضك. يعني انت ممكن تجيب، لو في ناس بتقول لك خير الامور الوسط، تجيب ال5 تشغلها فيلر ومعجون تشتغل معاك 100. بصوا يا رجاله ناخد بالنا كده اهو، ادي ال2.5. بصوا تحس انها بتلف حوالين نفسها بس. شايفين المدار 2.5 صغير جدا اهو. بص صغير، الثانيه اوسع. لو تاخد بالنا القرص في دي بص عامل ازاي، شايفين واسع ازاي يا رجاله اهو. البوش واسع جدا، ده ياكل معاك، لكن دي شايفين البوش ضيق ازاي، دي ما تاكلش معاك، دي في الاكل تبقى ضعيفه. بصوا يا رجاله شايفين يعتبر بتلف حوالين نفسها، بتلف حوالين. اما القطر بتاع 2.5 ده صغير جدا. بص يا رجاله صغير، شايفين، لكن دي اوسع. نجرب ديت، نيجي نجرب دي يا رجاله. بص دي ايه اوسع شويه. بص الحركه اوسع من ال2.5. هناخد بالنا كده. شايفين الرجاله، شايفين الحركه، البوش اوسع. دي 5، دي كويسه برضك في المعجون والصنفره الفيلر كويس، ولكن 2.5 ما ننصحش ب2.5 خالص. وفي فيديو عندكم هتلاقيه يا رجاله في التعليق المثبت، جايبين المكن دون واحنا شارحينه واحنا بنصنفر بيه، وبنوريكم ازاي بياكل بالصنفره. برضك فيديو هيكون مميز جدا ان شاء الله تشوفوه. تكميله للفيديو ده هيعجبكم بامر الله، لان جايبين الصنفره وجايبين المكن مكن برضك 6، وبنصنفر الدهان، وبنجيب لك ازاي بيعمل الصنفره والخربشه بالصنفره. برضك ان شاء الله هيكون فيديو مفيد جدا ليكم يعني يا رجاله. ادي الفرق بين مكن الصنفره. نصيحتنا في الموضوع يا رجاله، ما حدش يجيب مكنه اقل من 5 يا رجاله. ال2.5 طبعا ما تشتغلش معانا، هتكون تعبانه جدا، ما ننصحش بيها. اللي بيكون لها شغلها ممكن بقى ايه شغلها الحاجات تانية
لمهن تانية او حاجه. في حد ممكن يجيب يسحب بيها فينش او حاجه لو عايز يسحب فينش ويلمع، ولكن دي برضك هتقوم بالدور كويس قوي، مفيش اي مشاكل. والفينش الناس بتسحب بايديها بالميه يعني 2500، الا اذا القرص السبونش اللي احنا كنا شارحينه في الحلقه بتاعت الصنفره لعمليه التلميع يعني. فحبينا نديكم فكره على السريع كده يا رجاله على انواع المكن. ساندر راندوم اوربيتال، او المكن المداري الترددي، او المكن العشوائي، لانه بيعمل اكتر من حركه. طبعا المكن بالنسبه للعربيات في عندنا مكن بيكون مداري، يعني في مكن زي ده بيكون مداري بيلف اتجاه واحد وروتري اتجاه واحد، وده بيكون في عمليه الصنفره صنفره تمام، بيشتغل زي الجلخ كده، بيعمل قطع جامد. وفي المكن الترددي بيكون مكن اللي هو المربعات ده بيتحرك الحركه تردديه كده. وفي المكن جمع ما بين مزيج ما بين الحركتين، المكن الترددي والمكن اللي هو الاحادي الحركه الاتجاه واحد، بيساعد في عمليه الضبط جدا. يا رب يكون فيديو مفيد يا رجاله. ما تنسوناش في الدعاء، ولو الفيديو عجبك اعجاب على الفيديو واي تعليق جميل منك علشان خاطر الفيديو يوصل لغيرك وغيرك يستفاد بالمعلومه. واهم حاجه ما تنسوناش في الدعاء. ولو عندك اي اضافه سيبها في التعليقات، ان شاء الله هنقول اسامي الناس اللي هتحط تعليقاتها في الفيديو اللي بعد دون بامر الله، نحطه في الفيديو الثاني تكريم يعني للناس اللي هتحط اول تعليقات، فهناخدهم ان شاء الله اول 10 تعليقات كده نحطهم في الفيديو اللي جاي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.